طبعا تيشيرتاتهم، طبعا محمد عساف فوق، بس هاي كلها اشياء حلوة لفلسطين. Visit Palestine، قدس، فلسطين، حنظلة، شغلات كلها حلوة. هاي كمان ال poster هذا تصميم. هاي من تصميمك هاي؟ انا سويته. حلو والله. هاي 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 تصميم جهاد، هاي ها حلوة جدا. جوجل هاي على فكرة، هاي جوجل. فكرتي انا صممتها. معقول؟ والله حلوة هاي. هاي اول واحد عملها انا. برافو عليك والله. وانتشرت بشكل مش طبيعي. ما هي انتشرت، انا اخذت منها المرة الماضية. هاي اللي بسكر بقطع. يلا هاي كل كمان كل شغلات فلسطينية هون من محل جهاد هون في البلدة القديمة، طريق الواد. ايش هاي؟ شو كوكولا؟ هاي طبعا كمان تشي جيفارا، هاي كمان. وهذا جهاد. احلى دكتور. يلا تسلم، بارك الله فيك. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو اسمك انت صحيح؟ محمد. محمد، وهي كمان محمد، هي تسجلت كمان محمد. ماشي ماشي. انا مش